السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنعمل تورتايه مقاس 24، نص فاكهه ونص شوكولاته، ان شاء الله تعجبكم وتبقى سهله باذن الله وتقدروا تنفذوها. معايا هنا نص كوبايه ميه، شويه فانيليا، هحط 5 بيضات. البيض يكون حجمه كبير، لو البيض حجمه صغير بنحط 6. تمام. هحط معلقه محسن، معلقه صغيره كده مش كتير ولا حاجه. هحط 500 جرام دقيق سبونج. هخلطهم كده مع بعض وهشغل عليهم العجان لحد ما قوامهم يرتفع. طبعا في الوقت ده بكون مسخنة الفرن بتاعي. هحط نص الخليط كده، سويت الخليط في قلب البولة كده واخدت نصه بالشكل ده، وهسويه كده. ونص الخليط التاني هنحط عليه كاكاو ونحوله لشوكولاتة زي ما انتوا شايفين كده. باخد معلقة مش مليانة قوي وهحطها كده. هقلب الخليط كويس كده في العجان، وبعدين هطلعه برضو وهقلبه كويس عشان الكاكاو يختلط مع السبونج كويس. زي ما انتوا شايفين كده. هقلبه بقى كويس عشان اتأكد ان الكاكاو بتاعي اختلط كويس. هحطه بقى في الجنب الفاضي كده. زي ما انتوا شايفين كده هحط كل الخليط. وهساوي الحلة بتاعتي. طبعا الفرن مسخناه قبل ما اشتغل عشان يبقى سخن ودرجة حرارته عالية. بتقعد حوالي 45 دقيقة في الفرن. بعد كده بطلعها، قبل ما اطلعها بختبرها بخلة اسنان او بعصاية شيش طاووق او بايديا كده. احس ان خلاص تحت ايديا بقى ناشف كده، اطلعها. والاحسن يبقى خلة اسنان، بس ما تحطيش خلة الاسنان مثلا وهي لسه حاسه ان هي لسه ما استوتش وتقوم حاطه خلة الاسنان، ده غلط. ده ممكن يهبط الاسبونج خالص، يخليها ما عادش فيها سبونج اصلا. هنضرب بقى معايا الكريمه بتاعتي. طبعا احنا حفظنا خلاص الكريمه، كوبايه ونص ميه على كوبايه كريمه. انا هضرب، كان عندي كريمه في التلاجة من قبلها بيوم، ف انا هضرب كوبايه بس، ولو احتجت هضرب تاني. بس اساسا انا كان عندي كوبات اليوم ده وعندي حاجات تانية، فهضرب كمان كوبايه بعد ما اضرب الكوبايه دي. تمام. حطيت طبعا معلقه لبن بودره ومعلقه باستر كريم. آم،
دول اضافات يا جماعة، اللي حابب يحطها يحطها، اللي مش حابب مفيش اي مشكلة. الكريمة بس والسكر والمية كفاية قوي. لو حابة انك تطعمي الكريمة بتاعتك فطعميها بالبستر كريم واللبن البودرة. هنا بقى كان الاسبونج طلع معايا بالشكل ده. هبدأ اقطع على رقم 8. طبعا بخلي الاسبونج على رقم 8 عشان يبقى عالي، لان ما عدتش بطلع التورتاية 4 طبقات ولا 5 ولا الكلام ده. بطلعها الوقت 4 طبقات. حطيت الاسبونج بتاعي كده وهسقيه سقي بسيط، وهحط الكريمة بتاعتي بالشكل ده. طبعا اي كريمة بنطلعها من التلاجة او من الفريزر لازم نضيف عليها كريمة تكون لسه معمولة. تمام، حتى لو قبلها بيوم لازم برضو تضيفوا عليها كريمة. تمام، لسه معمولة يعني. بدأت كده احط الكريمة بتاعتي، بحط طبقة كويسة معقولة تناسب السبونج بتاعي. بظبط كده السبونج بتاعي الفانيليا على الفانيليا والشوكولاتة على الشوكولاتة. ببدأ اسقي تاني، وهبدأ احط زي ما انتم شايفين كده الكريمة. زي ما انتم شايفين كده هبدأ احط اخر طبقة. ببدأ اشيل الورقة كده، وهبدأ ان انا اشيل القاعدة كده بالشكل ده. اي سكينة بقى مشنشرة كبيرة مش هتفرق معاكي في حاجة، المهم تشيلي القاعدة، او لو ما شلتوهوش مفيش اي مشكلة خالص. بس انا عايزة الاسبونج كله يبقى لون واحد من جوه. يعني اللي يجي يقطع ما يبقاش فيه طبقة متحمرة كده فوق بس. يعني ده انسب حاجة يعني. طبعا بشيل كده اللي على الجنوب، وبعدين بمسح الاسبونج اللي واقع كده، الفتافيت يعني اللي وقعت على البورد كده، عشان لما اجي احط الكريمة ما يجيش فيها فتافيت من الاسبونج. ببدأ كده احط طبعا طبقة كريمة حلوة كده معقولة بالشكل ده. اي حتة بقى حاسة ان هي نازلة لتحت ببدأ ازودها كريمة. برضو جنب الشوكولاتة نفس الكلام. لازم اللي تشتغلي بيها الجهادي ما تشتغليش بيها الجهادي، عشان الكريمة البيضة ما يجيش عليها كريمة من اللي هي الكاكاو. تمام. طبعا الكريمة اللي بالكاكاو بحط عليها معلقة جناش ومعلقة معلقة جناش ومعلقة كاكاو. تمام. لو مش حابة تحطي جناش مفيش مشكلة على حسب الرغبة، بس معلقة الجناش ديت بتفرق طبعا كتير في الطعم. بتبقى طعمها شوكولاتة بجد، وبيبقى طعمها حلو جدا. بدأت كده اظبط الجنوب. ببدأ كده اعمل سبعات في تمانية يعني، 7 كده يعني زي قلوب كده، واحدة شمال واحدة يمين كده. بصوا هنا جيت اعمل اللي على الطرف، المفروض كنت ابتديها من على الطرف قوي، بس مفيش مشكلة اهيت زي الضفيرة كده. هبدأ احط الجناش بتاعي. انا بقى كان لسه ما عنديش فاكهة، يعني كنت لسه ببعت اجيب فاكهة. طبعا لازم تجيبي الفاكهة تكون طازة، بلاش تكون عندك في التلاجة بقالها كذا يوم وتيجي تشتغلي فيها بيبقى التفاح طرى، وتيجي تشتغلي بيه ما يطلعلكيش الاشكال مظبوطة. تمام. بجيب معلقة بقى كده وبوزع الشوكولاتة بتاعتي زي ما انتم شايفين كده، وهرجع ازود كمان عشان حاسة ان في اماكن كده الجناش ضعيف فيها بالشكل ده. في الوقت ده بقى هنعمل ايه؟ هنعمل روزيتات كده من تحت. بصوا انا بضغط وبشد بالشكل ده عشان يبقى ليها بوس كده، تدي شكل حلو. بصراحة انا بحب الشكل ده جدا، ما بحبش ان هي تكون مضغوطة كده وما احسهاش ان هي حية كده. يعني احب يكون لها شكل حلو. ده جوزة الهند وبندق، هي كانت مطلوبة كده.
ببدأ كده احط جوز الهند وبندق. خلاص كده عملت الشكل ده. هبدأ بقى الفاكهة بقى كانت جت في الوقت ده، فهبدأ كده اعمل بقى شرايح. بصوا هنا بالعرض كده ببدأ اعمل شرايح طولية واشيلها تمام بالطول، زي ما انتم شايفين كده بطول التفاحة، زي ما انتم شايفين كده شرايح طولية كده واشيلها. ببدأ بقى انا عاملاهم بالطول، هبدأ انا بالعرض بقى كده وابدأ اعمل شرايح رفيعة جدا عشان ينفع ان انا احطها على بعض تمام بالشكل ده كده. جبت بقى شوية ملمع كده، ملمع فاكهة، عشان اول ما احط التفاح على طول قبل ما احطها على التورتة الشكل ده احط عليه الملمع زي ما انتوا شايفين كده. ببدأ ألمع الفاكهة بتاعتي، التفاح بتاعي الشكل اللي أنا عملته ده، طبعا احنا عملناه كتير قبل كده مع بعض. بلمعه كويس وببدأ أشتاله بصوا زي ما انتوا شايفين كده بإيديا الاتنين وأطلعه، أو بإيدين واحدة كده أضمه بإيديا كلها وأطلعه. المهم ان هو يطلع كله مع بعضه كده عشان ما يتكسرش. ببدأ أعمل شرايح رفيعة عشان أحطها على الطرف. على فكرة السكينة اللي بشتغل فيها ديت مش بتاعت فكة ولا حاجة، سكينة عادية من بتوع البيت، بس ارتحت فيها وعرفت اشتغل بيها. بدأت كده زي ما انتوا شايفين اعمل زي ما انتوا شايفين كده وابدأ ألمع. لازم التفاح يتلمع كويس عشان ما يسودش طبعا عما يجوا يحتفلوا، فلازما ان انا ألمع التفاح كويس. هنا بقى كان عندي كيوي، هو بصراحة ملقناش غير كيوي وتفاح، فعشان كده انا هشتغل بهم الاتنين، مفيش غيرهم يعني، فهشتغل بهم الاتنين. هبدأ كده زي ما انتوا شايفين اعمل شرايح، وكل شريحة اقسمها نصين. ممكن تقطعوا كده على البلانشة وممكن تقطعوا على ايديكوا اللي انتوا حابينه. ببدأ اقطع كل واحدة على اتنين كده بالشكل ده، وهبدأ ارصهم زي ما انتوا شايفين كده. برصك واحدة جنب واحدة. لو عندك برضو فراولة ممكن تدخليها تعملها على شكل دواير كده وتحطيها، اللي متاح عندك. بس الكيوي يتعمل نصاص كده يا ريت، يعني ما يبقاش الواحده بوحدتها كده، اللي يجي ياكل يلاقي الشريحه تخينه كده وكبيره، ما بتبقاش احسن حاجه. هنا بقى هاخد الجزئين دولت، انا كنت محتاره بصراحه كنت عايزه اخد كمان شريحه اعمل كمان رصه كده من التفاح. زي ما انتم شايفين كده هبدا ارص كمان رصه عشان بس اضيق المكان للشغل التاني. زي ما انتم شايفين كده طبعا هلمع على طول. زي ما انتم شايفين كده ببدأ اعمل اللي هو جناح العصفورة، بعمل حاجة صغيرة كده وببدأ اعمل جنبها. زي ما انتم شايفين دول الجنبين اللي طلعوا من التفاحة اللي انا خدت منها، عملت السير ده وعملت الشرايح، فهستفيد انا من الجنبين دولت اعملهم جناح العصفورة ده. انا مبطئلكوا اللقطة دي عشان تشوفوا انا بعملها ازاي. زي ما انتم شايفين كده، وعادي لو اتكسرت منكم او حاجة مفيش اي مشكلة، الملمع بيمسكها ببعضها، مفيش مشكلة خالص. لو غصب عنك شريحة ولا حاجة اتكسرت مفيش مشكلة،
بس لو كلهم اتكسروا اكيد مش هتنفع تتحط طبعا، بس لو واحده بس عادي مفيش مشكله. ببدا ان انا احطها كده. هعمل برضو الجنب التاني زي ده مطولش عليكم. وعملت 2 كيوي اللي هو شكل الترس، طبعا عملناه مع بعض كتير ولازم نديله تلميعه بسيطه كده من منمع الفاكهه زي ما انتم شايفين كده. هبدا اعمل روزيتات زي الروزيتات التانية بالظبط. زي ما قلت لكم ان انا ما بحبش الروزيتات تكون مضغوطه، انا احبها كده يكون شكلها كده حلو كده ولها بوس كده حسب راحتك انتي. هنا بقى ده كنت فاكراه رقم 1 بس فضلت حاطاه للاخر وما خدتش بالي خالص. يعني هي قالت لي حطي رقم 1 وده شفته كده افتكرته رقم 1 بس غيرته، يعني خدت بالي انه مش رقم 1. شيلته طبعا، ده حرف الاي بس انا ما خدتش بالي خالص. فالمهم يعني كان عندي الشكل ده، بيبقوا 3 دوائر طبعا جايباهم معاكم في المشتريات قبل كده، لو رجعتوا المشتريات هتشوفوهم. عملته برضو وحطيته في الجنبين كده. بصراحة عطله شكل جميل جدا للتورتاية. هنا بقى هنكتب الاسماء المطلوبة، الاسم المطلوب مني. وكان عندي توت كده، احط توتين هنا. في بقى عارفين في توت صغير كده، مش توت صغير، اللي بقع من التوت كان في قلب العلبة كده، فلقيت شكله حلو قوي فحطيته على الطرف كده. بصراحة ده شكل جميل جدا زي ما انتم شايفين كده. حطيته كده على الطرف زي ما انتم شايفين، وكده خلاص التورتايه بتاعتي خلصت معايا. يا رب تعجبكم وتبقى سهلة وبسيطة وتقدروا تنفذوها. استنوني في فيديو جديد، مع السلامة.